ربي كيرزق، شوف ربي اللي اش bébé ديالي، واش مريضه؟ انا كيف ما شفتوا معنا في هذا الفيديو هذا، عماد غادي يدير ليه الزوجة ديال واحد المفاجاة في ال live مباشرة قدام كاع الجماهير اللي كيتفرجوا. شنو هادي؟ هذه حملي، حملي bébé. كيف ما شفتوا معنا ان ال princesse من بعد الاقصاء ديالها من برنامج لاله العروسة كتخرج لينا بواحد الخبر اللي كتفاجئنا به كاملين، وكتفاجئ حتى الزوج ديالها بان هي راهي حامله. هذه حملي، حملي bébé. الا لاحظتوا معايا بان عماد كيبان بانه تفاجئ اكثر منا حنا المشاهدين اللي كنشوفوا. انا شنو هادي؟ هذه حملي، حملي bébé. وغادي نقدم لكم دابا الجواب ديالو من بعد ما شاف هاد المفاجأة هادي اللي قدمت ليه princesse. هذا هو الجواب ديالو. اش bébé ديالي، واش مريضه؟ وكانت هذه هي الردة ديال الفعل ديالو. الصراحة أنا ما عرفتش هاد ردة الفعل اش كتعني، اللي عنده شي معلومة يخليها لنا في التعاليق. المهم عندنا حنا اللي عرفنا بأنه ال princesse راه حاملة وبأنها طلعت هي والزوج ديالها في live. المهم كانت لعبة جولة هي وعماد عادي جدا، حتى شوية جبدت ليه ديك الآلة اللي كيعرفوا بها الحمل. من تما هو بقى غير كيشوف وقالت ليه بأنني أنا راني حاملة. وكانت ردة ديال الفعل ديالو واحد الردة اللي في شكله بحال إلا ما تقبلهاش، بحال إلا جاتو شي حاجة اللي هي غريبة، وبطبيعة الحال عادي تجي حيتاش أول مرة. الناس كتسولك واش حامله، جاوب. لا الحبيب ديالي، ما كنفكرش نعمل العواود دابا حيت انا جاوبيهم واش اه ولا لا. المهم عماد هنا فاش عاود رجع وجلس وقال لها الناس كيسولوك واش بصح انت حامله ولا لا، وما توقعوش الجواب ديالها اللي كان اه لا. لا. كيفاش اه لا؟ كيفاش لا؟ الجواب ديالها اللي كان بحال داك الجواب اللي قالته ال couple ديال المانيا، انت كنتي كاين ولكن راك ما كاينش، بوعوانه. حياتي. ولا حياتي. حامله. انا كنضحك الدراري والله ما كنضحك. المهم جاوباتو وقالت لي اه، ولكن هادشي ما عرفناش واش بصح ولا غير تمثيل. الرأي كيبقى لكم نتوما اللي غادي تكتبوا لي في التعاليق واش هادشي كيبان لكم بصح ولا هادشي غير كيضحكوا. المهم الرأي كيبقى لكم نتوما. مزيان، حلم، بقى تحلم، بقى تحلم حبيبي، بقى تحلم. والله اقسم بالله حياتي انا ما كرهت، الله شو ربي فوق مني انا راه عرفتي ولدك. انا ما كرهتش ولكن المهم الدراري عماد ولد الناس ويستاهل، وفرحنا ليك اخويا كاملين، رانا فرحنا ليك. وديما خويا عماد هو كيعرف غير ما كرهتش ما كرهتش ما كرهتش، ديما في فمو هو غير ما كرهتش ما كرهتش ما كرهتش، نهكا فلوس شايبيه. انا ما كرهت الله. هذاك ربي كيرزق، شوف ربي اللي انا شنو هادي؟ هادي حمل. المهم هنا فين غادي تدخل princesse وغادي توريه هذيك الآلة باش توريه بأنها راه حاملة وتأكد ليه، ولكن القرار كيبقى ديالكم نتوما. أنا بعدا ما عرفتش وما متأكدش من هادشي واش بصح ولا ماشي بصح. المهم خويا عماد وختي princesse فرحنا لكم لكان هادشي بصح. المهم اخوتي، وكان معكم المرصد، وكان هذا هو الفيديو ديالنا، تشوفوا فيديو الجاي.